أعطيكم سراء أم أن ركبي ييمم مواطن خير الناس للصير صمما. أعطيكم سراء أم أن ركبي ييمم مواطن خير الناس للصير صمما. وهل يا ترى إني أنيح بباده وأمشي بتجديد لطه مسلما. أنادي أمين الله قرين سره ومطي ذوي الفافا كنزا ومغنما. أناديه طه من حملنا محمدا أتاك خديم شائب الفوج مؤتما. مكاريم أهل الجود فيك تجمعت فقد عشت أسخى الناس بل دمت أكرما. وجئتك عبدا ضار أم متشبها فأولي التفاتا خادما جاء مغرما. محبا فقيرا سائلا جاء شاعرا يجوب الفياتي حاض شيبا ومهرما. فإنك خير الناس من خير أمة إلى خير مولاك دعوت معمما. فصدت الورى عبد الإله شفيعنا لو الحمد في كفيك على وأعظما. لذلك ياوي الأنبياء وكلهم يراك أظل الكل لأوفى وأرحما. فجاهم كهذا لم يضل عن خديمه فكل لي شفيعا بل أجرني تكرما. إذا استوجب الخدام معدا معاجلا لدى الشيب أحجو أن عدي تهاتما. فقل لي رسول العالمين محمدا فإني خديم عاش فيك مهيما. أتيتك شرحا ثم كهلا وإنني أتيتك شيخا لا يزال متيما. غرامي وتيامي وويدي يا رفقتي وقبات شعري عن سواك محرما. إليك وإلا فالركائب لم تفر لساني طلق فيك والكل نوما. بغانة والأحياء رقود ولم يذل فؤادي بترد الهاشمي مخيما. أخاطبه بشيري والقلم الذي يقرب أقصى ما أكن مترجما. ببر وبحر قد بعثت مدائحي وذا اليوم أشدو بالهام تجمجما. أخاطبه بالمديح وبطيبة وإني أرى البيت العتيق المحرما. ألاحظ ركنيه أمص مقابلا أشم مكانا شامه البدر محرما. بزمزم فوق البير من بطن مأكة أناشد مدح الهاشمي مترنما. بملتظم والمسلمون دويهم بذكر وتكبير ترى الكل أحرما. فمن لي بإلمام بطيبات بالنقاش
بر رسول جاء أخيرا مقدما مرادي أمين الله مركز أحمد بها انتصر الإسلام على وأقخما بهذا الجبريل الأمين موظفا ومستخدما في شأن من جاء مختما عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد إبراهيم شوقا ومغرما عليك صلاة الله ثم سلامه قوي رجاء بل أتى متسلما عليك صلاة الله ثم سلامه ففرج كروب المسلمين وعمما عليك صلاة الله ثم سلامه ومنك يا أبي مصطفى الكون مكرما عليك صلاة الله ثم سلامه فيرزق أبدي منك أوبا ومغنما عليك صلاة الله ما قال مغرم أطيب سرى أم أن ركبي يمما بل إن هذه أرض طه محمد فذاك عقيق ذاك صلع وقرقد وذا أهد هذا قباء وبين ذا وذاك مراج المنحم منا محمد وذلك بطحان وهذاك خندق به فر صخر كان قبل يهدد به هضم الجيش الأرمرام بعدما تيقن جعلا أن سيعلى وينجد وقرى جعل المنصور والجوت خاشع بما تام كفر في الجزيرات يعقد وقد جاء نصر الله والفتح وانتحى دجى الكفر والطغيان إذ جاء أحمد وأشراق نور العلم والرشد والتقى ألا اعتنقوا دين الرسول فتسعدوا كما صعد المأبون واذكر إمامهم أبو بكر العتق المعلى المسدد وكالآية الكبرى المظفر من غدا سراجا وفاروقا وذاك المؤيد وعثمان ذو النورين كل قد ائتلى زر المجد في الدارين والكل سندد وسيدهم ليس الكتائب صنوه علي أبو سبطين سيف المهند وحمزة والعباس أذكر جعفرا وشباه أبهى الناس فخر مسند إليك رسول الله حب وخادم يروم إذا الباري وفي الخلد يخلد عليك سلام ومني وإنني على الجو في تيها تهامات أنشد أجمجم في الأجواء طورا وتارة تجاب الموامير فد ثم فد فد على هيكل يبري البراح حنينه حنين عشار أو لك البرق يرعد مررت ببدر بالقليب تذاكرا لقائدنا العلى المقفى وأمجد
أيطمح سواقين فأدنو معاتبا لأهل القليب الكافرين أناجد وأسألهم ماذا لقوا حين هيج المقفى بجيش دربوه وجندوا أبو جهل العتي وليد وشيبة كذا عتبة إذ قلدوهم وأوفدوا لقاء ببدر قال أصروا بذكره فكل قتيل أو أسير مقيد أعفير خديعين دممشى محمد ولجانبي هرشا طريق ممهد عليك صلاة الله ثم سلامه من العبد في ركبين وروضاك يقصد عليك صلاة الله ثم سلامه فلم أك في درك المنى أتردد عليك صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخي وما زال يحمد عليه مع الآل الكرام وصحبه تطيب حياتي ثم في القبر أسعد جمعت وجودا هيبة وجلالا وأوصرت من ذباجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا وكلهم حال المكارم والعلا وما كالإمام الهاشمي خصالا محمد يا خير الأنام وسيلتي حباك إلهي ما يفوت مقالا وأنت وهرت البيض والسود فانتحى إليك خديم الرام منك منالا وعانيك خير العالمين وسيلتي منيلي لدى اليوم رهيبين وآلا وتيمني حبي كصرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي أجوب الفلا لم أشق قط كلالا بكولا فطورا أو بيوفا ومارة بباريس دار الفاسقين كسالا ببلدك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبقي هناك جمالا لعبد المليك القرم قد جئت موهنا وما لندن أبغي فهبها خيالا ببيروت أنحص فينا في الشرق قادما رسول إله الأرش وتعالى كراشي بها صلوت أهل مودتي هم نصروا دينا نبي فعالا قد اعتصموا بالحول حبل محمد كبارا وأطفالا نسا ورجالا بدار علوم الدين أدركت نضحتي فقد شيد المجد يفوق مقالا لمركز إنعام الإله تشوقي فقد شاد مجدا إذ أتاح مجالا بلاهور بالهند القديم إمارة مسيري إلى المولى وجل جلالا لهنقوك من بنقوك جاء خديمكم يوالي لك الأصغار وواعي
طالا ببريق صبر قال أتى متقافلا فحقق رجاء عبد رآك معالا ففي كل حي قال خبت بنعمة إلى كل حي قال بذلت منالا علوت البحار الزاخراتي وإنني علوت القرى والمذنب الجبال أروم رضا الباري لنصرات دينه وأبرز للجيل الجديد مثالا ضعيف عليل شائب متحمس لينصر دين الله يريد قتالا لأن النبي الهاشم الدهر ما قضى بل صد عدوانا ورد ضلالا تقاذفه الأجواء شرقا ومغربا يبين الهدى فعلا وقالا وحالا بكنتون جنب القرم سعد توصلي بقائده رجل جيوشا وصالا رماهم بأمر الهاشمي وإنه أذاك الجموع المعتدين وبالا عليك سلام الله يا فهد إنه أتاك خفاف يرجعنا ذكالا لبيكن من كنتون بالصين نائيا وكولك تدوكا أبنت الرحالا تمسك بأذيال نبي متابعا مذاهبه والمحدثات فلالا فتغنيك عن جسطور فرد وخالد وتغنيك عن جوني يروم محالا فما نبليون أعود لنين ومركص بموحا إليهم خلي عنك قبالا كتاب من الله الجليل جلاله قديم وباقي لا يخاف زوالا تلاه الفتى المامون جهرا ويقظة قد عباد هذا كل قيل وقالا فيا رب قر للعيون بأن أرى سوى الحاكم ذا القرن زالا وزالا ويعلو لواء الهاشمي وقد هوى لوى الغي والطغيان وتعالى إليك ولا أرجو سواك وإن يكن سواك منالي ما قبلت نوالا عليك صلاة الله ثم سلامه أجرني وأصحابي أراك ذمالا عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا دموعك رقراق اللجين تبرهن على صدق شوقي بينما الوقت موهن على هيكل فوق القمائم قاصدا مزاراك على الناس خلقا وأحسن محمد يا خير الأنام فما ترى لتيمي شديد الحب والمدح يحسن إلى جمعك المداحي ما وإنه أثير هوى لم يلف في الدهر يتكن فكل شفيعا يا شفيع فكل من سواك فقير لي شفاعة معلن وإني أرجوها بشير ولم أنل لها ثاقبا غير الكبائر طولا
أتيتك لا أرجو سواك محمدا وأنت مغوري أنت للخير معدن بباران بالبطحاء بالبيت تقبلا خديما رفيقا للجنان فيؤذن فصلني رسول الله طه مؤمنا فلم يكن لي من عند غيري كما أمن أراني كغير الله بأن عند بابكم وكل أذيم الصول كل يدندن بموقف بدر الله يزال تذاكري إلى من قد يحمي ضمارا ويؤمن أتيتك يا خير الخلائق موهنا أرجيك تعليني وحالي تحسن وتشفي سقامي تجبر الكسر سيدي وتعفو أنا سواء درى المهيمن مررت ببدر بالقريش برابغ لمسجده والحر في القلب مكمن لك الأب مني يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن يؤرقني حبي كليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يلعن عليك صلاة الله ثم سلامه أتاك قديم قاصر ومؤمن عليك يا كنز البرايا نبينا صلاة وتسليم وإنا كما أمنوا عليك صلاة الله ثم سلامه فما لي كنز الله ولا لي معدن عليك صلاة الله ثم سلامه ولا عمل ينجي من النار متقن عليك مدى الأيام ما قال قادم دمعا كرقراق اللجين تبرهن هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا فمن كان يمشو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا له المسجد الأعلى فطاها مشيده وأبقاه روض الجنان مجاورا يذكرني دهرا مضى ونبينا يروح ويبدو يطلق الوحي ذاكرا يبيت ينادي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحاك ناصرا يبيت ينادي ربه ونهاره يعاشرنا يهدي إلى الحق ناصرا فآذاره دلت عليه تبصرا بمكة أمر الهاشم الدهر ظاهرا وتي طيبة هذا كبدر وخندق وذا أحد تنسيك بدوا وحاضرا فبرهام ياتي زائرا متواصلا ومستشفعا أرجوك في القبر حاضرا وكن لي شفيعا يوم ذابت وأضعنا وجوه وأبصار ترى الكل حائرا وقد شاب ولدان وخاف مؤمن وقد بلغ كل القلوب الحناجرا وكل بريء قال نفسي وقد جذل جميع فلا تلفي هناك أكابرا
ولا ملكا إلا الإله وشافعا سوى المصطفى المختار بدءا وآخرا. فمعتمدي حقا أطاعوا محمد وهل يتحداني الزمان مكابرا. لنفسي وآبائي ونسلي ورقتي شفعته والحق وأبدى سرائرا. رضا الله عن شيخي وأصلي ومرشدي وقد عاش يهدينا إلى الدين ناصرا. بغضو وتعليم وحج وهجرة وعاش شكورا وقد عاش صابرا. عليك صلاة الله ثم سلامه. أتيتك برا ثم بحرا وطائرا. بنفسي وأولادي وصحبي وأسرتي فأكب لنا الرضوى نبطنا وظاهرا. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأزواج ومن كان عاشرا. وإن سألوا قذورتم القرم عاقبا وهل أكحف الزوار منه مواهبا. فقد كان عند الناس شرقا ومغربا وقد طال ما أولى الغنى والمكاسبا. لمن وفدوا من الجزيرة بينما وفدتم من الأقصى لقيتم متائبا. وقد جئتم الأجواء ليلا وفلككم به شاب كلم الله تلك صحائبا. أقول ملا سرا وروحا وكلكلا وحتى ملاءك يا صنا والحقائبا. فيحتض للمعروف يرتاح للندى ويعطي طاع الله يخاف النوائبا. وذا أحمد دعا كمانا وحاتما كذا هرما من ضاء أحاظ المواهبا. لذا كاتراني قال عكبت ببابه فمنه ينال العالمون المطالبا. لدى قصر كسرى ذكرت محمدا فأرقني ذكرى ببغداد آئبا. سوى فيه سلمان وغادره رمز وقد مزقوا علامه والكتائبا. لدى كربلا زرت الحسين تواصلا لوالده الأرض من الله طالبا. علي أبي سرطين إليه محمد بصارمه الصمصام أنحي المصائبا. بهم أرتجي درك المطالب جالبا لنفسي وقوم المشتهى والمراجبا. بأسوان بالسد العظيم يطيب لي أحيي رسولا جاء للسعد واهبا. ويحمي لكل الكل للضيف مكرما يعين على الضراء للخير جالبا. محمد العاجل أنامي سعادتي لقد كان للمعدوم والخير كاسبا. عليه صلاة الله ثم سلامه بأسوان جسمي حاضر ظل غائبا. أراني لدى أسوان أذكر مدحما حباه جمالا خالد النصر غالبا. جمالك ينسيني بهاء وبهجة بفائق إحساني حباني الغرائبا. أراني قريبا من جمال مشاهدا
جمالا يقوي فيه ويعليه غالبا. وإفريقيا لا ترتدي غير أحمد رسولا هدناي له والأقارب. إلى سنغال المنتلي لجنابه به أنشب الدهر الخؤون مخالبا. فلم تتجه إلا إلى الله وحده كباك ثنائي دعاوة ومطالبا. إلى بلدي والحمد لله وحده وصلى عليك الله من كان عاكبا. زماني وعمري لم أرى البيت خاليا خلا لي يومي بيت طعام صافيا. وكنت إذا ما جئت ليلة برقا كما قاله من كان قبل معانيا. وما رابني هذا سفور لأنني أراه قبولا حيث أقبلت دائيا. محمد يا كنز البرية سيدي وعين مراد نوره جاء هاديا. عليك صلاة الله ثم سلامه. عليك سلام الله يا خير من مشى له مرمل قد خلف الكيس خاويا. عليك سلام الله يا خير من مشى له مرمل قد خلف الكيس خاويا. خديمك إبراهيم قد جاء شاكيا فقيرا ضعيفا فاره ظل باديا. تؤمينه تعليه تغنيه إنه مدى الدهر لا يلغى لغيرك راجيا. فإنك باب الله خازن فضله رؤوفا رحيما طالما فاك عانيا. فمن داركم حقا ينال فوق سوله يؤغى من مرفوع راس وعاليا. ومن زاركم يغفر كذا بشفاعة تعز ضليلا إذ تقرب قاسيا. عليك صلاة الله ثم سلامه أبا الكون والأجواد فانظر لحاليا. يلومونني إن شاب فودي ولم أذل أصير غرام لم أبل بي ملاميا. فشيد وتهيام ووجد ولوعة على غير محبوبي تعد مساويا. عليك صلاة الله ثم سلامه ببابك ضيف قاد والأرض ساريك. عليك صلاة الله ثم سلامه أبا القاسم المنصور من جاء ماهيا. عليك أمين الله عقيب رسله بشيرا نظيرا ناصر الحاك حاميا. عليك أيا مامون جئت مباشرا لدى القبر لا أرجو سواك محاميا. عليك صلاة الله ثم سلامه صباحي لداها الهاشم ومسائيا. عليك صلاة الله ثم سلامه وجئت بملهم شأنبات حاكيا. عليك صلاة الله ثم سلامه لك الله لا ألغى لأهديك ناصيا. خلالي وجه المصطفى القرم هل ترى يجود بصول الهاشمي محابيا. عليك مدى الأيام ما قال عاشق خلالي بيت الهاشمي مصافيا.
حباني يا خير الناس برا والأغرواح، ألم ياك خير العالمين ولا شروا، وقد جيته وهنا وشبلي وما أجذا سوانا لجعت به وفق ما أهوى، فخاطرت معبودي وكدت لقربه يخالو لك خير الورى نلته صفوا، فقلت واني مورق في وداده سلام على من يركب الطرف والقسوى، توهمت اني كان مصصت محمدا وعانقني جهرا وطاب لي المكوى، صلاة على خير الخلائق مصطفى البرايا الذي قد حاطم الظلم والبلوى، سلام عليه من قديم متيم من اقصى بلاد الغرب للمصطفى المأوى، عليك صلاة الله ثم سلامه حياتي لا تأذي ما فيها ولا لقوى، عليك صلاة الله ثم سلامه فحبي دواما للأمين ولا لهوى، عليك صلاة الله ثم سلامه وتعفظ نسلي عن ضلال وعن إغوى، ووجهته والدمع يجري صبابة على حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى، ووجهته أستودع الله عنده شهادات حق أرفض الشرك والأهوى، فأشهد أن الله لا رب غيره وطه إمام المصطفى فاند الأقوى، فما شاقني ربع بعيد فراقه ولا شاقني نجد ولا شاقني أروى، وما في رياض من جمال وخضرة وطيب هواء وهي في الرتبة القصوى، فهل هي تصلي عن عقيق وخندق وأحد وسل أو عريس وما أروى، وطاب مطاني بعد ذاك بمكة خلالي حطيم والمقام لنا أقوى، حلالي سجود عند بابك خاشئا أسائل ربا جل شانا لنا عفوا، أقبي ليمن الحق جل جلاله لأحظو سبل الهاشم المصطفى حظوا، لزمزم للميزاب للحجر للصفا صفا لي أوقاتي بجارية والنجوى، أرديد ذكر الله لا شيء غيره أمامي وقلبي لمن حقق المحوى، وأسأله سترا وعفوا وتوبة وهديا وتوفيقا وصونا على الأسوى، ونيل قبول منه والفوز والرضا ورؤيته وصد الجنان كما أهوى، وإن الذي قرد طه لمأكة سيرجع إبراهيم للمصطفى المعوى، على أحمد المختار من عند ربه صلاة وتسليم يطيب به المثوى، عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم يفيض بها الجدوى، طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يومي المقفى المشافئ، طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يومي المقفى المشافئ،
أراني إذا ما جيت يوما محمدا تحقق عملي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي أتاك قديم ضار يتشافأ. أتيت بصنو ذم أهلي وإلدتي صراعا وحول الهاشمين تجمعوا. وخلفي جموع ينتمون لهذبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتأ. أيا نوس أجرا في الأمان فهذه مرابع خير الناس والنور يطأ. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينيك تدمع. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبود به ناتمتعوا. فبعير إبراهيم لشوق واحد فلست أهنيه ولم أك أجمع. فبايض إبراهيم لشير أحد فلست أهنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشأ. عكوت على بعد نبي محمد ومر مضى الريفا وأجدى وأنفأ. بمكة بالمساء بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغاري حرائ بالمحصى بلا أراك رفيقا سوى الهادي به أتمتأ. محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشافأ. عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نظير ما حي الكفر أروع. مكي ويا مامون نحبي ومركبي فما في سوى هادي البريات أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل الله يرى يا تقاطأ. عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدار أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مطيئ. عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحصو الطير للقلب موجع. ويوم كألف من سنين أعوده قصيرا فما نرسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه على رغم أنفي بالسلام أوادع. عليك صلاة الله ثم سلامه وهل بعد هذا كله سوف أرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى الدار دين المصطفى القرم أرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه مقامك محمود لدى الحشر تشفع. يا أم ركابي ما هبط الوحي ملتقاك تائب دين الهاشمي الذي انتقى. يا أم ركابي ما هبط الوحي ملتقاك
كتائب دين الها شمي الذي انتقى أسير إلى البضحى أطوف ببيته وأمشي إلى نور الهدى متشوقا وفي حبيب الراقد حول روضة على الخلد والفردوس أبدى تفوقا فيا لك من مرأى هناك ومصمع ترى العلم والعرفان يجري تدافقا ترى كل أخيار الخلائق حولهم لإنسان عين الخلق للكل مؤتقى يؤدون حق الحاك في وصلح به محمد مختار الإلهي ومنتقى فهرولت من أرضي بتولى خطائرا بحب وإيماني به متعلقا بلا قوس بالخرطوم ليلا وإنني كفي الشوق لا ألوي على الغير مطلقا بجهد